علمتني الحياة. علمتني الحياة أن أغلى ما يملكه المرء وقته، فاحسن استغلال وقتك. علمتني الحياة مبدأ مهما، وهو مبدأ القطار، لا ينتظر من لا ينتظره، فكن منتظرا لفرصك. علمتني الحياة أن الصمت أقوى من الكلام، وأن الكلام مرآة لباطن المرء، فكن صامتا متكلما. علمتني الحياة احترم تحترم، فلا تهن ولا تتكبر ولا تلن ولا تتجبر. علمتني الحياة أن الجلوس على الإنترنت ساعات طوال وانعزالك عمن حولك لن ينهي مشاكلك، بل سيجعلها تتراكم. علمتني الحياة أن من ينام كثيرا همومه كثيرة وإنجازاته قليلة، فلا تنم كثيرا. علمتني الحياة أن النجاح أمر نسبي، فقد تكن ناجحا وأنت لا تعلم، فقط انظر من حولك وغير. علمتني الحياة أن مخالطة الناس والاستماع إليهم أفضل ما يقدم إليك من دروس مجانية. علمتني الحياة أن السعادة هي ابتسامة تأتيك من صديق في وقت ضيق، فابتسموا لمن حولكم. علمتني الحياة أمورا كثيرة جدا لا يسعني ذكرها، ولكن من المؤكد أنني ما زلت أتعلم. هذه خاطرة بسيطة أحبتي في الله، أحببت أن أشاركها معكم، أتمنى أن تنال إعجابكم. أنتم أيضا شاركوني بالتجارب التي علمتكم إياها الحياة فيما مضى من عمركم، وأسعد جدا بقراءتها، ودمتم في أمان الله.